راح اروح واخذيك وسط القلوب حتى من اشتاق ليك تهدى الحروب. راح اروح واخذك وسط القلب، ليش؟ حتى من اشتاق ليش تهدى الحرب، ابراسي من ذكرك يمر، بكل شي حسن منتصر، اندعي له استشهد وهذا احلى حب. رفعت ايديها للسماء صاحت الهي تو خاطبني ودفعني عشاني وغير واحد ما اريد ثاني. استوى خاطبني ودفعني عشاني وغير واحد ما اريد ثاني، ربي من يوقع شهيد طلب من عندك اريد كون حور العين اصير اناني. عافى وتحرك خطوات، اللي يروح شنو قال له؟ تروح وترجع بالسلامة. الا ابوش قال له؟ بويا.